بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم سبحان الله رب العرش العظيم. يا حليم يا كريم سبحان الله رب العرش العظيم. يا حكيم يا قديم سبحان الله رب العرش العظيم. يا حنان يا منان سبحان الله رب العرش العظيم. يا ودود يا محمود سبحان الله رب العرش العظيم. يا نبيل يا دليل سبحان الله رب العرش العظيم. يا مقيل يا منيل سبحان الله رب العرش العظيم. يا وكيل يا كفيل سبحان الله رب العرش العظيم. يا قاضي يا عادل سبحان الله رب العرش العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بعزة الله وأعوذ بقدرة الله وأعوذ بمغفرة الله وأعوذ برحمة الله وأعوذ بسلطان الله الذي هو على كل شيء قدير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ يكن. أشهد أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم. أسألك بعزتك قدرتك وما أحاط به علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأوسعها فضلا وخيرها عاقبة، فإنه لا خير فيما لا عاقبة له. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. لا ضيعة على ما حفظه الله. فإن تولوا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمتهم وذلك هو الفوز العظيم. يا علي يا عظيم سبحان الله رب العرش العظيم. يا حليم يا كريم سبحان الله رب العرش العظيم.
يا حكيم يا قديم سبحان الله رب العرش العظيم. يا حنان يا منان سبحان الله رب العرش العظيم. يا ودود يا محمود سبحان الله رب العرش العظيم. يا نبيل يا دليل سبحان الله رب العرش العظيم. يا مقيل يا منيل سبحان الله رب العرش العظيم. يا وكيل يا كفيل سبحان الله رب العرش العظيم. يا قاضي يا عادل سبحان الله رب العرش العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بعزة الله وأعوذ بقدرة الله وأعوذ بمغفرة الله وأعوذ برحمة الله وأعوذ بسلطان الله الذي هو على كل شيء قدير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ يكن. أشهد أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم. أسألك بعزتك قدرتك وما أحاط به علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأوسعها فضلا وخيرها عاقبة، فإنه لا خير فيما لا عاقبة له. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. لا ضيعة على ما حفظه الله. فإن تولوا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمتهم وذلك هو الفوز العظيم.